تحياتي، معاكم مؤمن شلبي وحلقة جديدة من برنامجنا وبرنامجكم خواطر زملكاوي. كسبنا طلائع الجيش، برافو. وكسبنا النصر للتعدين، برضو برافو. في ناس اكيد فرحانة بالستة بونت دول، بس بالله عليك انت وهو عاجبكم الزمالك؟ بس قبل ما تجاوب تعالى بس ثواني هقولك الزمالك لسه مشكلته الكبيرة في الجهاز الفني، مشكلته الصغيرة في اللعيبة، ومصيبته في مجلس الإدارة. أولا الجهاز الفني. المدربين في الدنيا دي نوعين، وده من وجهة نظر أنا. نوع بيحب ينظم تماما الأمور في الملعب ورافض لأي خروج عن النص أو التكتيك أو الجمل الفنية اللي متصممة للفريق، زي الأخ كوبر كده. النوع ده كأنه بيلعب بلاي ستيشن، مش عايز الباصة تطلع غير اللي في دماغه هو. ونوع تاني بيحب يسيب مساحة من الإبداع للعيبة، وده دايما بيفضل اللعيب الحريف المهاري السريع، وده الكابتن محمد حلمي. الكابتن محمد حلمي لازم نعترف انه منظم خطوط الخلفية للزمالك بشكل جيد جدا، وان مستوى دفاع الزمالك مش مرتبط باسماء لعيبة. يعني شفنا مثلا اسلام جمال بعد ركنة طويلة في الملعب وبيعمل اداء جيد جدا، وبيعرف كمان ينظم الامور في خط النص المدافع بشكل مقبول جدا جدا. بس هو يبعد عن ابراهيم صلاح والدنيا هتبقى زي الفل. المشكلة كلها في الجانب الهجومي، الجانب اللي في غالب الامر بيكون مركز في جملة واحدة بس. شفنا الكلام ده في ماتش الانتاج الحربي ومحاولات الاختراق من العمق، او تجميع اللعب ناحية اليمين وارسال كورة طولية عكسية على الشمال ناحية ستانلي، وده اللي شفناه في ماتش التعدين. غير كده الكابتن حلمي سايب مساحة كبيرة جدا لابداع اللعيبة، وعشان كده هو ميال جدا للعيب المهاري اللي يقدر يتصرف في موقف 1-1 او 1-2 او 1-3 كمان. بس المشكلة في كده ان الكلام ده بيخلي كل لاعب حر في تصرفه في الكورة بشكل ممكن يخلي الفرصة الخطيرة تنتهي بأنانية شديدة. يعني لو اللاعب ما عندوش فكرة من الاول انه يمرر تمريرة خطيرة لزميله مش هيتم. كل اللي ناقص هو محاولة بسيطة لفرض النظام على خط الهجوم في الزمالك بالتمرين على مجموعة من الجمل الهجومية، والشرح لكل لاعب الجملة دي امتى وليه ومع اي دفاع تتنفذ بالبساطة دي. ربنا بالبساطة دي. وده لا يمنع ترك مساحة من الحرية برضو للعيبة الحريفة وما اكثرهم في الزمالك، لان دول هم شوية المتعة اللي في الكورة. الحكاية سهلة ومش محتاجة والله كل الصداع ده. بالمناسبة الضربة الركنية اللي لعبها الزمالك في ماتش التعدين اللي بيطلع عليها 2 لعيبة، قبل التريقة والقلش والتهريج اللي حصل، احنا مش اول ناس نعمل الكلام ده. اتلعبت في اوروبا، لو كان حد من حضراتكم متابع سهل جدا انه يشوف الكلام ده. تاني حاجة، معنى ان في حركة زي دي بتحصل ان في جملة بتتنفذ في قلب الضربة الركنية متحفظة من قبل جهاز فني، وده شغل يحمد عليه الراجل. عيب. ايه المشكلة الصغيرة؟ اللعيبة. لعيبة الزمالك للأسف تنقصهم روح الفريق البطل، الفريق اللي لما يفوز ببطولة يقول انا عايز اللي بعدها. ده يا راجل في لعيبة بعد الدوري اللي فوزنا بيه مباشرة اتكلمت عن الاحتراف واللعب في الدوريات الأوروبية، يعني اكتفوا على كده وبطولة دوري واحدة. بجانب الحقيقة اني بتفرج على حاجات تشل من لعيبة الزمالك، التحامات ضعيفة باستثناء طارق حامد وجبر والونش، لعيبة بتدعي الإصابة بالفرق المنافسة وانت بتخرج الكرة على الفاضية والمليانة، لعيبة تحس ان اول ما الماتش الوقت بيجري فيه بتفقد اعصابها والتسرع بيكون السمة الاساسية في لعبهم. وبصراحة بقى في لعيبة انا حاسس انهم مش عايزين يكملوا في الزمالك. لا مش حاسس، انا متأكد، ودول انا هحتفظ باسمائهم لنهاية الموسم. نيجي لاخر حاجة، مصيبة الزمالك. المصيبة في الزمالك هي مجلس الادارة، المجلس اللي كل ما يصحى من النوم يغير مدرب، وكل مدرب يجي يهد اللي قبله بناه ويبدأ هو من جديد. الكارثة الأكبر هي إن المجلس بكتر تغييره للمدربين وصل للعيبة إن محدش يخاف، عك زي ما تعك وفي مدرب يشيل الليلة. هو بمصحف ده اللي بيحصل. وحتى العقوبات بقت بتتشال بعد أول مكسب أو حتى أداء مقبول من اللعيبة. سبق وقلت قبل كده
انه مجلس بيدار بعقلية مشجع، ومشجع درجة تالتة كمان، اللي بيفرح ويهتف مع اول انتصار ويحزن ويشتم مع اول هزيمة. ايه دنيا. رسالة الى السيد المستشار مرتضى بيه منصور. حلوة بيدي. ايه رأي معاليك في الحكام واللي بيعملوه معانا في الماتشين اللي فاتوا؟ طبعا ده بسبب تصريحات سيادتك العظيمة ان محدش يعترض على حكم، وان اللي هيلبس انذار هيتخصم عليه 100,000 جنيه. اتمنى تكون الخدمة عجبت حضرتك. يا رب يا رب تكون مبسوط مننا. ايه يا عم ميدو، مبسوط؟ يا رب تكون فرحان. هان عليك الزمالك فهنت على الكل. الناس ما كانتش بتخاف منك او بتحترمك يا ميدو عشان انت ميدو، لا، انت عشان زملكاوي وفي ملايين وراك. عجبك شكل وانت بتتشتم بافظع الالفاظ من جمهور النادي اللي انت قلت لمارتن يول انه احسن نادي في مصر وان دول افضل جمهور؟ ايه استني حد يدافع عنك؟ تفتكر بعد كل اللي حصل من انك بتتهم ناديك انه بيستخدم سحر ودجل وشعوذه عشان يفوز بالبطولات هتلاقي حد مننا يدافع عنك؟ انا ماليش دعوه بانك اتصالحت مع رئيس النادي، دي مصالح بتتصالح يابا. الحياه اما انك تكون فيها زملكاوي يدافع عنك ملايين الزملكاويه، او لا تكون. ده اخر الكلام. بس بالسلامه يا ميدو. نهاية الحلقة اتمنى تكون عجبتكم. هفكركم تتابعونا على هاشتاج خواطر زملكاوي على الفيسبوك، وما تنسوناش في لايك وشير، وقابلكم ان شاء الله على خير الحلقة الجاية.